مشاهدي محمد يا براي، السلام عليكم. كنتواجدوا الآن بمجموعة مدارس ميامي، جروب ميامي، في إطار أنه اليوم هو أول يوم من تخفيف الحجر الصحي، فكنجولوا في العديد من القطاعات باش نتعرفوا شنو هي الطرق الوقائية اللي كيقوموا بها هذه القطاعات لاستقبال الزبناء ديالهم. اليوم حلينا الرحال ديالنا بجروب ميامي أو مدرسة ميامي باش نتعرفوا على الوقايه اللي كيديروا، شنو هي الطرق التعقيم اللي كيديروا وكل ما يتعلق بهذا المجال. فخليكم معنا، بعد قليل غنتعرفوا على العديد من المعلومات. خليكم معنا. اذا سلام، معنا سليم اللي غيشرح لنا شنو هي الطرق الوقائيه اللي كتستعملوها في جروب ميامي. Salam alaikum. Donc on va commencer par des solutions hydroalcooliques. هذا 70% ديال الكول باش كتعقم يديك. اول حاجه شكون اللي كيديروا هذا كتنقي به يا اما البوست ديالك قبل ما تخدم، ملي كتخدم بالمقاس ولا بلو غازوار ولا لو كليون يتوش كيك شوز ولا شي حاجه كدوز موراه. عندنا المعقم، كل واحد عنده المعقم ديالو. جو هذا تيكون خفيف حيت كيطير ما كيتعلقش في اليدين باش ما يبغيش يخدم هكذا. من بعد عندنا عاوتاني لي غون، بليزيور تيب دو غون دي تاي ديفيرونت. وهذا خص يعرف المستمع الكريم باللي فيها 64% ديال الكحول الكول. L'alcool est très important pour désinfecter. Au-dessus de ça, bon, bien évidemment, خصنا المسافة ديال الأمان ويكون الإنسان عنده الكمامة ديالو tout ce qui est voilà. هنا عندنا عاوتاني هادشي c'est à usage unique. Donc comme vous pouvez le voir ici, regardez. En fait, ça par exemple, je vous donne un simple exemple, c'est pour la pédicure. Un simple exemple, c'est-à-dire c'est des serviettes à usage unique. Le client arrive, il se pose, on pose ça sur place. Une fois on finit avec le client, on prend, on a les poubelles adéquates, comme ça, تمشي هادشي. من بعد لي غون ديالنا هما هادو. نوريكم par exemple. هادو c'est pour les petites tailles. أنا يدي كبيرة شوية. عندنا plusieurs tailles. هادو إلا بغينا نخدموا بهم حتى هما كبر منهم شوية. par exemple هذا ندير لكم. غير هي إلا قصتي شي حاجة أخرى بهم خصك تبدلهم. ما يبقاوش عندك toujours parce que le risque c'est quoi? C'est que la bactérie ou le microbe qui reste, par exemple, si vous voulez, le Covid-19, si vous voulez, la bactérie, sur le plastique, elle reste 6 heures. Donc, par ça, je sais pas. Tout de suite, aussitôt fait, aussitôt hayidna, la poubelle poubelle directement, on jette. Poubelle. Alors, et juste après la poubelle, toujours. Hado, les gestes, c'est naturel, qui jouent tout naturellement. Voilà, le client surtout il aime ça الكمامه هبطها حيت كاين اللي كيهبط الكمامه باغ اكزومبل غير هنا شي ما ماشي معقول حيت الواحد خصو يعني ما كتنبهوا الزبناء ديالكم كتقولوا لهم توعيوهم يعني. tout à fait on leur donne un peu les consignes à prendre et tout حيت السلامه ديالنا السلامه ديالهم فعلا. الوغ هنا مثلا هاد لي سيرفييت لا سي هنا داز ان سوان دو فيزاج او لا ليبيلاسيون سور بلاس كتحيد. tout est jetable regardez tout est jetable هذا فورما صغير ديال الجين باغ اكزومبل هذا ان غران فورما. عاد عندنا لي دغا فان جورني كيتنقاو وهذا الشيء عاوتاني كترجع. دونك اون لو جافيل كيما شفتوا ملي دخلتوا عاوتاني التعقيم ديال الرجلين مهم باش نجيبوش لا بكتيريا من شنو نشوفوا. خليكم معنا مشاهدينا. كيما شفتوا هنا عندنا لو جافيل سي تري امبورطون افيك ان ديزانفيكتون. Donc le client quand il arrive c'est très important. Il arrive pied droit d'abord, pied gauche كنعقمو مزيان عاد كندخلوا باش ما ندخلوش معنا الميكروب. هنايا هنا عندنا اي كليون كيجي كيدخل solution hydroalcoolique ici. Il arrive hop un one shot من بعد كينقي يداتو عاد كيدخل عندنا. هنا ملي كنمسحوا باش ما ندخلوش عاوتاني معنا نسخوا الامور. نشوفوا لوطخ سال. Alors, had la salle dialogue. Pédicure, en fait, on fait les pieds ici, voilà. Après, on peut faire aussi autre chose, un soin de visage et tout, mais c'est spécial pour les pieds. Tout est jetable, regardez. Les serviettes sont propres, tout est blanc. Dès qu'on finit, on enlève, on jette et on passe à autre chose. On renouvelle toujours, en fait. الوغ النصائح اللي تبغي تقدمها للكليون ديالك اللي غيجيو اليوم بكثره بيان سور لانه اليوم عاد تفتحوا المحل.
نصائح اللي بغيتي دير. هو غير حدوا مع راسكم وحدوا معنا حتى حنا، حيت هذا الشيء ماشي حيت الحجر تحيد باللي راه كلشي تحيد. اون فيان دو فينير لا فاز 1، غندوزو لا فاز 2. لا فاز 2 لي تري تري امبورطونت، حيت الناس خرجوا من ديورهم ماشي حيت الحجر تحيد، حيت كلشي تحيد. ما تحيدوش الكمامات ديالكم، خذوا توجور لي سوليسيون هيدرو الكوليك ديالكم، يبقى عندكم راه ديالي بقات غير هنا. داكور. Toujours équipé. Les gestes barrières, c'est très important. Les masques. Et puis, إلا كنا شي نهار نسينا الكمامة ولا شي حاجة نعاودو نجيبوها، ولا toujours on garde la distance de sécurité. C'est très يعني important. كاع الزبناء اللي بغاو يجيو ياخذوا بعين الاعتبار هاد النصائح اللي كيقدمها مرحبا بهم، مرحبا بهم، مرحبا بهم. الاسم سليم. ديالك سي سالم. على راس العين. شكرا مرحبا. لك شكراً. على النصائح. مرحبا شكرا بكم، لك. مرحبا بكم. اذا غندوزو للاستاذه فاتحه اللي حتى هي تعطينا المعلومات. استاذه فاتحه. فتح. اوكي مرحبا. اذا كنتواجدوا الان بالبيرو ديال السي المدير اللي حتى هو واخدين فيه الاحتياطات كيف ما كنشوفوا. اذا كلمه اخيره للجمهور اللي متابعنا. ايوا اش نقول لكم، مرحبا بكم. الا بغيتوا تجيو حنا الابواب مفتوحه، ولا كان عندكم شي تساؤل ولا شي حاجه مرحبا بكم، نشرحوا لكم كل شيء، ما عندنا حتى شي مشكل. حنا موجودين، حنا موجودين. شكرا لك. اذا مرحبا كنتم بكم. معنا مشاهدينا من هذا اللايف من جروب ميامي، ايكول ميامي او مجموعه مدارس ميامي، اذا نتمنوا ان هذا اللايف يكون نال الاعجاب ديالكم، ونتلاقاو بعد قليل في لايف جديد ان شاء الله. الى اللقاء. شكرا، مع السلامه.